السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. وهذا الفيديو راه مهم بزاف، غادي نشوفوا فيه ديك القضيه ديال لا كونتيتي دو شالور. كنوعدكم انه اللي تبع هذا الفيديو مزيان وفهم مزيان، يعني تبعوا مليح، غير ما غاديش يلقى اشكال في اي حاجه كتعلق بلا كونتيتي دو شالور. ان شاء الله غادي نشير لاي حاجه، يعني داكشي كامل اللي نقدر نديرو غادي ننزلو في هذا الفيديو هذا. وما تنساوش يعني اي واحد تفرج الفيديو وعجبو الفيديو واستافد من الفيديو ما ينساش انه يبارطاجي باش الناس الاخرين يستافدوا، يعني ما تخليش المعلومه تحبس عندك. اذا اول حاجه غادي نشوفوها، غادي نجبدوا ليكسبريسيون ديال لينيرجي، لا فارياسيون ديال لينيرجي. صافي، سمعوا معايا مزيان، غادي نجبدوا لا فارياسيون، ليكسبريسيون ديال لا فارياسيون د لينيرجي. اذا هنايا غادي ندير واحد القضيه، ها هي هادشي اللي غادي نحط دابا راه سولمون بور ان غاز بارفي، ياك؟ بور ان غاز بارفي، ومن الفوق مونو اتوم. مونو اتوم، مونو اتوميك. صافي، يعني بور ان غاز مونو اتوميك عندنا عندنا او، يعني لينيرجي انترن راه كتساوي لنا ان دومي، ياك؟ ان ام في ايطوال او كاري. صافي مزيان، عارفين ان هذا لو نومبر دو مول، هادي لا ماس، وهادي الموين ديال الفيتاس ديال لي موليكول. صافي، هذا الفي كنتو درتو ان الفي ايطوال او كاري راه هو لا صوم ديال لي في اي من واحد حتى الاي سور ان، هادي او كاري. يعني كل موليكول كنعرفوا لا فيتاس ديالها، نجمعوا لي فيتاس كاع ديال شاك ديال توت لي موليكول ديال ديك الغاز، ياك؟ ونقسموهم على لو نومبر لو نومبر ديال لي موليكول اللي كاينين في الغاز باش تعطينا ديك لا فيتاس موين اللي هي هذه. ما عندناش اشكال، هذه يعني ماشي مهمه، يعني غير باش نشيروا ليها وصافي. دابا عندنا البي، هذه البي راكم درتوها، كتساوي لنا انتيير ام في ان سور في ايطوال او كاري، ياك؟ افيك هاد الفي راه هي الفوليوم، وهادي راه هي لا فيتاس موين كيف ما قلنا قبيله لا ماس. صافي مزيان، هاد الفي غادي نجيبوه لهاد الجهه، يعني غادي تولي لنا بي في ايكال، ونجيب حتى هاد الانتيير غادي نجيبها لهاد الجهه تولي لي 3 كتساوي لنا ام ان في ايطوال او كاري. متفقين؟ اذا نضرب في ان دومي في الجهات بجوج، يعني تعطينا هنا 3 سور 2 بي في ايكال ا ان دومي، يعني قسمت على جوج في الاطراف، ام ان في ايطوال او كاري. هادي اللي هنا هي هادي اللي هنا، يعني هي الاو، يعني هادشي كيساوي لنا الاو. اذا هنا فين غادي شوفوا مزيان، هنا فين غادي نخدمو غاز بارفي. صافي، هنا فين غادي نخدمو غاز بارفي. اما مونو اتوميك راه هنا يعني ترى مخدمه هنا في هاد ليكسبريسيون ديال الاو. صافي، ومع على فكره راه عندنا مونو اتوميك وعندنا دياتوميك. صافي، من بعد غادي نشوفوا ليكسبريسيون ديال الدياتوميك. اذا
هنايا عارفين ان او ايكال 3 sur 2 PV ياك. دابا حنا شنو بغينا لا فارياسيون ديال لينيرجي انترن، يعني دي دو او نورمالمون لا فارياسيون. شوف باش نهضروا على هاد المساله، لا فارياسيون كنرمزوا لها بهاد الدي هادي ياك. ملي كيكون عندنا ان بتيت فارياسيون، يعني واحد الفارياسيون اليمونتير اللي هو صغير، كنرمزوا له بالدي صافي، بالدي. وبالنسبه لهاد الاو، هاد الاو لينيرجي انترن عارفينها انها سي ان ايكواسيون ديتا، يعني سي يعني ديفيرونسيال توتال اكزاكت. داكشي علاش كنرمزوا له بهكا. كاين اللي كنرمزوا لهم بهكا يعني دي، يعني هذيك لا فارياسيون اليمونتير كنرمزوا لها بحال هكا، بحال الطرافاي مثلا. علاش؟ مثلا الطرافاي راه ماشي ني با دان ديفيرونسيال توتال اكزاكت، يعني داكشي علاش كنرمزوا له بهذا الديغون هادي صافي. اذا هاد المساله ديال دي والديتا والديغون راه صافي وضحنا. الديغون كنرمزوا ليها بالنسبه فاش كتكون عندنا واحد الفونكسيون اللي ماشي يعني اون دو فاريابل مثلا، وماشي ان ديفيرونسيال توتال اكزاكت. ما كيكونش ديفيرونسيال توتال كنرمزوا بهذا الرمز هذا. فاش كيكون ان ديفيرونسيال توتال كنرمزوا له بهذا. وفاش كيكون عندنا ان غران فارياسيون كنرمزوا له بالدلتا صافي. دابا بغينا لا فارياسيون ديال لينيرجي دي دو او ايكال، بما ان هذا كونستون غادي يخرج على برا عدد دي دو بي في صافي. نورمالمون غادي تكتب بحال هكا 3 sur 2. عندنا هادو جوج ديال لي فاريابل، يعني البي و الفي كيتفارياو بجوج، يعني غادي نفتح قوس، غادي ندير بي دي في بحال الا كتشتق. غادي نخرج، غادي نعتبر هذا كونستونط نخرجو على برا، ندير الاشتقاق هذا عاوتاني غادي نولي نخرج الثاني يعني الفي وندير الدي ديال البي هكا ياك. ولكن دابا حنا كنهضروا على ان غاز بارفي، بما انه غاز بارفي يعني بف ايكال ترن صافي. يعني بلاصه هاد البي في شنو غادي نعوض بالتي ار ان، يعني غتولي لنا دي دو او، يعني ما غاديش نحتاج هادي كاع، غادي تساوي لنا 3 sur 2 دي ار ان تي. نفتح القوس الاقواس. دابا عندي الار كونستون، وحنا كنهضروا على واحد لو نومبر دو مول اللي غادي نخليوه كونستون، يعني غادي يخرجوا على برا. يعني غتولي لنا هي 3 sur 2 ار ان دي تي دي دو او. اذا هادي كنسطر عليها مزيان هكا، ها هي عقلوا لي عليها، نعاود نأثر عليها، ها هي صافي. اذا هادشي اللي درنا بقاو عاقلين عليه. دابا غادي ندوزو على كيف ما قلنا، غادي ندوزو للاخر، غادي ندوزو لا كونتيتي شالور. واصلا الفيديو راه غادي يطلع لا كونتيتي شالور، هاد الفيديو هذا كله غادي يهضر على لا كونتيتي شالور. اذا لا كونتيتي شالور عندنا ثلاثه ديال لي زيكسبريسيون ديال لا كونتيتي شالور، يعني خصهم يتحفظوا ما يكونش عندك فيهم مشكل. عندنا في هذا لا كونتيتي شالور عندنا الاولى، هاي غادي نكتبوها هنايا، دي دو كو كتساوي لنا سي في دي تي بلس ال دي في. الثانيه دي دو كو كتساوي لنا سي بي دي تي بلس الاش دي بي. الثالثه دي دو كو كتساوي لنا لاندا دي بي بلس مو دي في. اذا هادو خصك تكون حافظهم عارفهم. سي في لا كاباسيتي thermique à volume constant, la capacité thermique à pression constante, LH mu, lambda ce sont des coefficients calorimétriques. Ça fait مزيان. هنا واحد المشكله غير نشير ليها، راه تقدر تلقاها بحال هكا، ولا عندك السي في، هاد السي في اللي راحنا نهضروا عليها راه كتساوي لينا، ما عرفتش مال الفيديو تاعي، كتساوي لنا ام سي
ام في كتساوي لنا ان سي ام في. هادي قلنا سميتها لا كاباسيتي تيرميك ا فوليوم كونستانت، هادي سميتها لا شالور ماسيك ا فوليوم كونستانت، هادي سميتها لا شالور مولير او بيان لا كاباسيتي مولير ا فوليوم كونستانت. صافي متفقين؟ اذا بلاصه هاد السي في نقدر نحط هنايا ام سي ام في. صافي. المهم من بعد غادي نوريكم فين يوقعوا التلامذ بزاف في خطا، الطلبه كيوقعوا في خطا هنايا في هاد الان هادي بالضبط. ماشي مشكل، دابا غادي نحاولوا ما امكن، غادي نجبدوا حنايا دابا ال والاش والني وهذا لاندا بواحد جوج طرق. واحد الطريقه كنوتيليزيو فيها البروميير برينسيپ دو لا تيرموديناميك، والطريقه السهله غادي نخدموا غير هكا. اذا غادي هاد الثلاثه نقدر نكتبهم غير بحال هكا، يعني غير بما ان كيو ايكال كيو ايكال كيو، يعني هادي كتساوي هادي كتساوي هادي، يعني سي في دي تي ايكال بلس ال دي في ايكال سي بي دي تي بلس اش دي بي بلس فين غادي بهاد البلوس هادي لاندا دي بي بلس ميو دي في. ما عرفتش راه هاد الكتابه واش باينه ولا لا. دابا غادي ناخدو في البروميير كا كنديرو ا فوليوم كونستون ا في ايكال كونستون. صافي. ا فوليوم كونستون شنو كيعني هاد الشيء؟ ان لا فارياسيون ديال الفوليوم غادي تكون ايكال زيرو، ياك حاجه عاديه. يعني ديت كو شنو غادي تساوي لنا هنايا فين ما كاينه ديت في غادي نعوضها بالزيرو، يعني هنا في هاد الجهه غادي تبقى لي سي في ديت تي، هادي خلاص ايكال زيرو لحقاش ديت في. صافي. ايكال سي بي دي تي بلس اش دي بي ايكال ا لاندا دي بي، هادي زيرو لحقاش فيها الترافا، فيها الفارياسيون المونتري بالترافاي. دابا شنو غادي نحاول نستعمل ناخد هادي ياك مع هادي ياك، يعني غادي تكون عندي لاندا، يعني من خلال هادي وهادي غادي تكون عندي لاندا ايكال سي في دي دو تي سور دي بي. متفقين؟ واللي نقدر نكتبها على هاد الشكل ان لاندا ايكال سي في دي تي سور دي بي، هادشي كامل ا فوليوم كونستون. هادي غادي نأطرها، ها هي مزيان. دابا بغيت الاش، باش غادي نجبد الاش غادي نستعمل هادي وهادي، غادي نجيب هاد السي بي ديتي لهاد الجهه، يعني غيتولي ليا سي في ناقص سي بي فوا دي دو تي ونقسم على دي بي دي تي هنايا، عفوا دي تي هادي ونقسم على دي بي، هادي كتساوي لنا الاش. صافي. امبليك راه صافي، هاديك راه عمليه حسابيه، يعني الاش ايكال سي في ناقص سي بي دي دو تي سور دي دو بي ا فوليوم كونستون. هادي عاوتاني غادي نأطروها، هادشي اللي راحنا نديرو غير عقلو عليه، يعني خصك تفهم يعني الحوايج منين جات، فهمتي؟ ماشي نجي نعطيك هاد العلاقه نقول لك خصك تعرفها منين جات باش وحلتي نسات لك، لان الترموديناميك فيه بزاف ديال العلاقات وداكشي متسلسل، يعني الا بديتي من الاول عرفتي كيفاش هادي كيفاش دير جبد هادي من هادي صافي، يعني ما بقاش عندك اشكال في الترموديناميك. مزيان. دابا غادي نوليو نخليو نرجعوا لهاديك الاولى، نرجعوا لهادي وغادي ناخذوا ا بي كونستون، يعني ا بي ايكال كونستون. شنو غادي يكون عندنا دي بي كيساوي
صبر غادي نشوف نحاول نبينها مزيان هكا. اذا غادي نمشي عاوتاني كاين فين ما كاينه دي بي هاد الساعات دابا غادي نعوضها بزيرو، يعني غادي تعطينا لا كونتيتي د شالور. صبر هادشي كاع ما كيبانش، يعني غادي تكون عندي لا كونتيتي د شالور. هانتوما نقولوا ديك ليكسبرسيون ديال لا كونتيتي د شالور اللي كنا قلنا قبيله، يعني سي في دي تي بلس ال دي في ياك ايكال سي بي دي تي، وديك بلس اش دي بي. اش دي بي راه تكون كتساوي لنا زيرو، لحقاش قلنا ان دي بي ايكال زيرو ايكال ايكال ني دي في. صافي، يعني دابا غادي نوليو نخدمو بهادي، يعني ناخدو عاوتاني هادي مع هادي غادي نجبدو منها مي، يعني الا خديناها مي غادي يساوي لنا سي بي دي تي سور دي في. هادشي كيعني ان مي كيساوي لنا سي بي دي دو تي سور دي دو في à pression constant. هانتوما عقلوا لي على هادو كاملين حيت باقي غادي نخدمو بيهم عليهم، طالع الفيلم كامل. مزيان. دابا من هادي وهادي غادي نحاولوا نجبدوا ال، يعني ال غادي يساوي لنا الا جبنا هادي الجهه اللي من لهي، يعني غادي تعطينا سي في ناقص سي في موان سي بي ياك دي دو تي سور دي في. صافي، هادشي كيعني ان ال كتساوي لنا موان سي في موان سي بي دي دو تي سور دي دو في ا بريسيون كونستون. هادي دا هو الكويفيسيون الرابع. مزيان هكاك. دابا غادي نديرو هادي غير كوم ان نوطاسيون، بحال نوطاسيون صافي غنهضرو عليها وصافي. الا خدينا حنايا ديك لا كونتيتي، المهم هادشي اللي درنا دابا بقاو عاقلين عليه، هادي غير كاضافه. دي دو كيو كتساوي لنا سي في دي دو تي بلس ال دي في. اذا ا في ايكال كونستون ياك. شنو غادي تكون عندنا؟ غادي تكون عندنا سي في ايكال دي دو كيو ا فوليوم كونستون سور دي تي. صافي، عندنا عاوتاني لا كونتيتي د شالور ايكال سي بي دي تي بلس اش دي بي، يعني ا بريسيون كونستون. غادي تكون عندنا سي بي ايكال لا كونتيتي د شالور سور هادشي ا بريسيون سور دي تي. هادشي كاع ما كيبانش راني نكتب. صافي، المهم حنا جبدنا دابا لي زيكسبرسيون ديال لي كوفيسيون تيرمو ماشي تيرمو الاستيك، وانما لي كوفيسيون كالوريمتريك. جبنا لاندا الاش وجبدنا مي وجبدنا ال. مزيان. دابا غادي ننتقلوا، غادي نوليو نجبدوهم ولكن نستعملوا البروميير برينسيپ دو لا تيرموديناميك، يعني نستعملوا البرينسيپ ديال لا تيرموديناميك. اذا غادي نكتبوا البروميير برينسيپ ديال لا تيرموديناميك. شنو كيقول لنا دي دو او لا فارياسيون د لينيرجي انترن كتساوي لنا لا كونتيتي د شالور بلس طرافاي. صافي، اللي كيساوي لنا كيف ما حسبنا كيف ما خرجناه قبيله بالنسبه لان غاز بارفي مونو اتومي. بالنسبه لان غاز بارفي مونو اتومي اشنو كيساوي؟ يعني هادشي اللي راني كاتب دابا راه غير بالنسبه لاش غاز بارفي مونو اتوميك، يعني 3 على 2 ار ان دي دو تي.
صافي مزيان. عندنا ترافاي دي دو دبليو كاملين كتعرفوه انه كيساوي لنا موان بي دي في. اللي باغي الديمونستراسيون ديال هاد العلاقه منين جات يرجع للفيديو كنظنوش الثالث ولا الرابع، مهم راه داير منين جات. دابا غادي ناخد لا كونتيتي د شالور، غادي ناخد ليكسبريسيون الاول صافي اللي فيه سي في دي تي بلس ال دي دو في صافي. غادي ناخد هاد البروميير برانسيب غادي نحطوه هنايا ونجبد من خلاله دي دو كو. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي دو او بلس موان عفوا موان ترافاي. متفقين؟ واش متفقين ولا ما متفقينش؟ متفقين مزيان. عندنا هاد دي دو او راه سي ان فونكسيون ديتا ديال بي في و تي، يعني نقدر نكتب الاو اون فونكسيون د تي اي اون فونكسيون د في. وكيف ما قلت لكم قبيله كنكتبوا دي دو او، يعني هاد الاو راه سي ان ديفيرونسيال صافي. يعني الديفيرونسيال يعني دي دو او راه كيساوي دي دو او سور دي دو تي ا فوليوم، حيت راني كاتب دابا اون فونكسيون د تي و في ا فوليوم كونستون دي تي بلس دي دو او سور دي دو في ا تي كونستون دي دو في صافي. وعندي الترافاي قلنا ها شحال كيساوي، يعني كل حاجه نبلاصيها ببلاصتها. يعني تولي لي دي دو كو كتساوي لنا دي دو او على دي دو تي ا فوليوم كونستون دي تي بلس بان لي راني نكتب عوج ولا ما عرفتش مالي كاع بلس دي دو او سور دي دو في ا تي كونستون دي في. عاد ندير موان طرافاي. الا شفنا هاد الموا مع هاد الموا يتعطينا بلس بي دي في. هادي فيها دي في دي في، يعني نعمل بالدي في. يعني هاد لا كونتيتي ديال الشالور شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي دو او سور دي دو تي ا فوليوم كونستانت دي دو تي بلس البي الا عملت بالدي في بلس دي دو او سور دي دو في ا تي كونستان في دي دو في. هادشي واش راه يبان هكا. وشوف معايا مزيان دابا غادي ندير لا كومباريزون ما بين هاد ليكسبريسيون اللي جبت من هنايا وما بين هذا. عندي دي كو عندي دي تي عندي دي في. هادشي كيحتم على ان السي في خصها تساوي لهادشي وان ال خصو يساوي هادشي. يعني السي في ايكال دي دو او سور دي تي ا فوليوم كونستون. ياكم متفقين؟ مزيان. او ال ايكال بي بلس دي دو او سور دي دو في ا تي. حنايا ياك متفقين على هاد القضيه هادي؟ دابا فين غادي نرجعو ولا صافي خلي تنجبدوهم كاملين عاد ديك الساعات نوليو نديرو لا كومباريزون ما بين ديك الطريقه وما بين هاد الطريقه. اذا ها ال شنو كتساوي في هاد لوكا؟ ها السي في شنو كتساوي؟ صافي مزيان. نقدر دابا في لوكا دان غاز بارفي، السي في شنو كتساوي؟ في لوكا دان غاز بارفي غادي نحاول نقسم الورقه بحال هكا. دابا في لوكا دان غاز بارفي شنو عندي دي دو او شنو كتساوي في لوكاز ديال في لوكا ديال ان غاز بارفي مونو اتوم كتساوي لنا 3 على 2 اف ان دي دو تي
صافي ياك متفقين؟ شوف معايا مزيان، غادي نجيب هاد دي تي، غادي نجيبها لهاد الجهه هنا، غتولي ليا سي في دي تي كتساوي لنا دي دو او. متفقين؟ دي دو او غادي نرومبلاسيها بليكسبريسيون ديالها، يعني غتولي ليا سي في دي تي égal à 3 sur 2 R N dt. يعني بالنسبة لأنغاز بارفي راه هاد السي في كتساوي لنا هادشي اللي هنايا، مي سي في إيكال à 3 sur 2 R N. وهادي راه عندك واحد النسبة ديال 60% حتى ل 70% تحط في ليكزامبل. صافي كيقول لك عطيني بين ليا ان ليكسبريسيون ديال السي في هو هذا بالنسبه لانغاز بارفي. صافي يقول لك بين لي عاوتاني ان السي بي كتساوي قدا وقدا بالنسبه لانغاز بارفي بيان سور. دابا غادي نحط هاد الورقه عاوتاني نديها هنايا، ماشي غادي نطويها غير باش نخدمو بهاد العالم. المهم راني عارف الفيديو غادي يكون طويل، غادي تكون فيه حتى يقرب للساعه، ولكن يعني غادي نفريو مزيان مع هادشي د لا كونتيتي د شالور مزيان. المهم خوتي غادي نحط هادي هكا باش يعني نشوفو نجبدو لي كوفيسيون الاخرين. دابا غادي ناخدو هذاك هاد صبر غادي نقادو الارقام باش نعرفو شنو راح نديرو. صافي هي هادي. دابا شنو غادي ناخد؟ غادي ناخد هذاك دي دو كو اللي كتساوي لنا دي دو او موان دي دو في، وغادي ناخد عاوتاني دي دو كو دابا اللي غادي ناخد اللي فيها سي بي اللي كتساوي لنا سي بي دي تي بلس اش دي بي. صافي غادي نخدم هادي وغادي نجبد عاوتاني الكويفيسيون الاخر. هنايا عندي هنا دي دو تي، عندي هنا دي دو بي، وحنا كنعرفوا ان او راه نقدر نكتبها عاوتاني اون فونكسيون دو بي. صافي ها هي الاو اون فونكسيون تي او بي، يعني ان دي دو كو نكتبها مباشره غادي تساوي لنا دي دو او سور دي تي à pression constante dt plus d de E sur d de P à T constante dP moins ou bien plus travail اللي هو moins travail يعني plus P dV. مزيان يعني باش غادي نبغي ندير ديك لا كومباريزون اللي راكم عاقلين كيف ما درنا قبيله. عندي هنا دي تي، عندي هنا دي بي، هنا دي تي دي بي دي في. مزيان ولكن كنعرفوا واحد الحاجه ان في راه نقدر نكتبها اون فونكسيون بي تي و بي، ياك هادي حاجه باينه. باغ اكزومبل بالنسبه لانغاز بارفي ار ان بي في ايكال ار ان تي، لو في نقدر نكتبها اون فونكسيون د ار ان تي على بي. ها هي الفي اون فونكسيون تي و بي. صافي يعني غادي تولي عاوتاني دي كو كتساوي لنا دي دو او سور دي تي، المهم هادشي نكتبوه بي دي تي بلس دي دو او سور دي دو بي ار دي بي بلس بي عامل. هاد دي في راه كتساوي لنا دي دو في سور دي دو تي ا بي كونستانت دي تي بلس دي دو في sur d de p à t constante dp. ياكم فاهمين؟ هكاك. دابا اللي فيهم دي تي غادي نجمعهم بوحدهم واللي فيهم دي بي غادي نجمعهم بوحدهم. يعني هاد لا كونتيتي د شالور غادي تساوي لنا دي دو او سور دي تي à pression constante بلس هادي اللي فيها دي دو تي هنايا، يعني بلس
d de v sur d de t ap constante مع هاد البي اللي هنا تنشروها ها هي ap constante في d de t، وهذا اللي فيه d de p مع هذا اللي فيه d de p نجمعهم بوحدهم، يعني بلوس نفتح القوس d de e sur d de p à t constante بلوس عندنا هاد البي مضروبة في هذا اللي هنايا، يعني بلوس بي d de v sur d de p à t constante في d de p. صافي. دابا عاد ندير لا كومباريزون مع هادي، عندي هنا دي دو تي دي دو بي دي دو تي دي دو بي، يعني ان سي بي كتساوي لنا هاد السي بي هادي كتساوي لنا هادشي كاملو اللي حدا دي دو تي، يعني كتساوي لنا دي دو او سور دي دو تي ا بريسيون كونستانت بلوس بي دي دو في سور دي تي ا بريسيون كونستانت، ياك هادي الاولى، وان الاش كتساوي دي دو او سور دي دو بي ا تي كونستانت بلوس بي دي دو في سور دي دو بي ا تي كونستانت. صافي متفقين، هادو حتى هما كيتسطر عليهم. صافي. ودابا غادي ندير واحد القضيه واحده اخرى كيف ما درنا قبيله، درنا هنايا وقلنا بوغ ان غاز بارفي السي في شنو كتساوي، دابا غادي نديرو بوغ ان غاز بارفي السي بي شنو كتساوي. صافي. هانتوما بالنسبه ل ان غاز بارفي بوغ ان غاز بارفي غادي نشوفو هاد السي بي شنو كتساوي. بوغ ان غاز بارفي شنو مونو اتومي، مونو اتومي، ها هي ديما كنعاودها مونو اتوميك. سي بي كتساوي لنا دي دو او سور دي دو تي à pression constante plus P d de V sur d de T à P. شنو قلنا ان دي دو او كتساوي لنا 3 على 2 R N D de T. ياك متفقين؟ دابا دي دو او الا مشينا لهادي، شنو عندنا دي دو او كتساوي لنا 3 على 2 ار ان. صافي. دي دو او على دي دو تي، دي دو او على دي دو تي كتساوي لنا 3 على 2 ار ان، يعني هاد دي دو او على دي دو تي كتساوي لنا 3 على 2 ار ان. صافي. هاد دي دو او شنو كتساوي لنا، نجيبو دي دو تي لهاد الجهه تولي لنا 3 على 2 ار ان، 3 على 2 ار ان بلوس لو بي في دي دو في. هاد دي دو في على دي دو تي نمشيو نحسبوها، عندنا البي في ايكال ار ان تي، يعني الفي ايكال ار ان تي سور بي. عندنا دابا ابريسيون كونستون، يعني دي دو في، يعني الاشتقاق دي دو في سور دي دو تي ابريسيون كونستون، يعني هادشي كامل كونستون، يعني كتساوي لنا ار ان سور بي. الا عوضتها هنايا ار ان سور بي غتمشي لي البي مع البي، شنو غادي تبقى ليا؟ غتبقى لي 3 على 2 ار ان بلوس ار ان هكا بلوس ار ان، يعني اللي غادي تساوي لنا 5 على 2 ار ان، هادي السي بي. اذا خوتي هادي هي السي بي بالنسبه لان غاز مونو اتوميك. و السي في كيف ما قلنا قبيله، السي في ايكال 3 sur 2 Rn بالنسبة لأن غاز مونو أتوميك. إذا ها حنايا دابا جبدنا سي بي وجبدنا الاش شحال كتساوي، و اوتيليزينا هنايا دي دو او، يعني اللي هي لينيرجي انترن، يعني خدمنا الدوزيام البروميير برينسيپ دو لا تيرموديناميك كيتخالف لنا. المهم نحطو هكا. دابا غادي ندوزو للقضيه الثانيه، هو ان نجبدو ديك المي والاش، المي واللاندا. عندنا ديت كو ايكال لاندا دي دو بي بلوس ميو دي دو في. قلنا عندنا وعندنا ديت كو كتساوي لنا، قلنا دي دو او
موان ترافاي. وقلنا ان الديد او راه دابا عاوتاني كاين او اون فونكسيون دو بي و في. صافي، يعني ديد كو دابا غادي نزرب حيتاش راه داكشي راه باين. ديد او سور دي دو في ا بي كونستون دي في بلس دي دو او سور دي دو بي ا فوليوم كونستون دي بي موان بي دي في. صافي، موان بي دي في. دابا هادي فيها دي في، هادي فيها دي في، يعني غادي نديرو دي دو او سور دي دو في à pression constante moins P dV plus D de E sur dP avec D de P. Ça fait. هذه هي ديد كو. غندير لا كومباريزون ما بين هادي وهادي. عندي ديد بي ديد بي ديد في ديد في كو كو، يعني هادي كتساوي هادي وهادي كتساوي، يعني ان لاندا كتساوي لنا اللي حدا ديد بي، يعني اللي هي هادي ديد او سور دي دو بي ا فوليوم كونستون، وعندنا ميو ايكال ديد او سور ديد في ا بريسيون كونستون موان بي. يعني حنا جبدنا لي كويفيسيون thermo calorimétrique en fonction de ديد او. دابا غادي نوليو غادي نرجعوا للور لداكشي اللي كنت كنقول لكم عقلوا عليه. شوفوا مزيان، ميو شنو كنا لقيناه قبيله كتساوي ميو كتساوي لنا سي بي دي دو تي على دي دو في. ودابا شنو لقينا ميو كتساوي دي دو او سور دي دو في ا بي موان بي. يعني نقدر نولي ندير، غادي نولي نكتبهم كاملين وغادي ندير ليغاليتي ما بيناتهم. غادي نبديو بالال، شوفوا معايا مزيان، غادي نبديو بالال. الال كنا قلنا قبيله تخرجناها، يعني بهادي راه هي موان سي في موان سي بي دي دو تي سور دي دو في ا بريسيون كونستون اللي كتساوي لنا شنو. نشوفوا اللي خرجنا بديك بهاد العلاقه ديال ها هي ال اللي تيكالا بي بلس دي دو او دي في. ها هي بي بلس دي دو او سور دي في ا تي كونستون. هادي ال غادي ندوزو الاش. الاش كنا قلنا قبيلات الاش فين هي، الاش ها هي الاش قلنا كتساوي لنا، اللي خصنا نشوفو الاولى ها هي سي في موان سي بي، سي في موان سي بي في دي دو تي. ها هي في دي دو تي على دي دو بي في كونستون، في دي دو تي على دي دو بي ا فوليوم كونستون ايكال اللي كتساوي لنا دي دو او على دي دو بي ا تي كونستون بلس بي دي دو في سور دي دو بي ا تي كونستون. خلاص قلنا ميو، ولا نشوفو لاندا. لاندا قلنا كتساوي، خرجنا كتساوي لنا سي في دي تي على دي بي، يعني سي في دي تي على دي بي ا فوليوم كونستون اللي كتساوي لنا هنايا دي دو او سور دي بي ا فوليوم كونستون. وعندنا مي قلنا كتساوي لنا سي بي دي تي على دي في، سي بي دي تي سور دي في ا بريسيون كونستون اللي كتساوي لنا كذلك دي دو او sur dv à pression constant moins le P. إذا هادو هما لي تيرم اللي نقدروا نخرجوا بهم هاد لي كويفيسيون تيرمو. يعني تيرمو كيتخلطوا لي مع التيرمو الاستيك، مضروب على هاد الاستيك هذا. واحد القضيه كنا قبيله خرجنا سي في و سي بي، قلنا بالنسبه لبور، ها هي نعاودها، بور ان غاز parfait mono
اتوميك. ها كنسطر عليها سي بي سي في ايكال 3 sur 2 Rn et CP égale à 5 sur 2 Rn. هاد لا غولاسيون سميتها اللي غادي نديرو دابا اللي هي سميتها لا غولاسيون دو مايير ولا ما عرفتش شنو هي، اللي هي سي بي موان سي في ايكال 5/2 ناقص 3/2 Rn. الا جينا نشوفو غيتعطينا 2/2 اللي هي 1، يعني سي بي موان سي في ايكال ا ان. شوفوا معايا مزيان. قبيله كنت قلت لكم واحد والله ترجعوا له راه بالله. قبيله كنت قلت لكم واحد القضيه ملي بدينا كاع الشرح في الاول ديال هاد لا كونتيتي تشوفوا فين هي. قبيله قلت لكم هاد القضيه هادي، وقلت لكم غادي نوريكم واحد البلاصه كيغلطوا فيها بزاف. شوفوا معايا مزيان. قلنا السي في شنو كتساوي لنا؟ ان سي ان بي. شي مرات ما كيعطيكش سي ان بي بحال هكا، هو كيعطيك غير في السميه كيقول لك لا شالور مولير ولا لا كاباسيتي تيرميك ولا فهمت. يعني انت خصك تكون عارف كل وحده شنو سميتها. هنا موان ان سي ان في ايكال ار ان. هادشي كي تامبليك ان سي ان بي موان سي ان في راه ايكال ار. صافي. وماشي وحدين راه. علاش انا راني كتبت لكم هنا الان، شي مرات كيقول لك السي في بحال هكا، ولكن في السميه كيقول لك هادي راه لا شالور ماسيك. يعني انت شنو كتستنتج من هنايا؟ ان راه ضروري خصك تضرب في الام هنايا باش تعطيك لا كاباسيتي تيرميك. واش فهمتوني ولا لا؟ المهم الفيديو بان لي طوال، ولكن واخا طوال ماشي مشكل. دابا غادي ننتقلوا لواحد القضيه اللي هي حتى هي مهمه، هو اننا غادي نستعملوا هادشي كامل اللي درناه كيفاش غادي نديرو نستعملوه في واحد القضيه كنوحلوا فيها. شوفوا معايا مزيان. عاد نعاود هادو نكتبهم باش تحفظوهم، حيت منهم كيتجبد كلش. ديت كو قلنا ايكال سي في دي تي بلس ال دي في. شنو غادي ندير دابا؟ غادي نعوض هادي سي في دي تي بلس هاد ال، ما غاديش نخليها ال، غادي نمشي نجبد ديك ليكسبريسيون ديالها. باش غادي نعوضها. شوف مزيان باش غادي نعوضها. غادي نعوضها بهاديك. شوفوا مزيان غادي نعوضها بهادي، ولكن غادي نحاول ندخل هاد الموان لداخل. صافي، يعني ندخل الموان لداخل، يعني تعطينا سي بي موان سي في فوا دي تي دي دو تي سور دي دو في à pression constante. شوف معايا مزيان. pour un gaz parfait. بالنسبة لان غاز بارفي اسمع مزيان. pour un gaz parfait هو pour un gaz parfait. عندي تي شنو كتساوي؟ تي كتساوي لنا بي في سور ار ان، يعني دي دو تي سور دي دو في. هادي راه ابريسيون يا ربي، ابريسيون كونستون هكاك. شنو كتساوي لنا ابريسيون كونستون؟ دي دو تي يعني غادي تساوي لنا هي البي سور ار ان. متفقين؟ وشنو كنا قبيله؟ قلنا سي بي ناقص سي في. شنو قلنا كتساوي؟ هي عاد دابا حطيناها، ها هي سي بي موان
سي في اللي قلنا لها لا غولاسيون لا دومايير ولا ما عرفت شنو هي كتساوي لنا ار ان، كتساوي لنا ار ان. الشيء راه واخا مخربق، المهم حاولوا تقبلوه كيما هو. دي دو كو كتساوي لنا دابا سي في دي دو تي. دابا الا عوضت هادي ب ار ان وعوضت هادي ب بي على ار ان، يعني مشات ليا الار ان مع الار ان، يعني بقات ليا البي، عفوا هنا راه دي في، يعني بقات ليا زائد بي دي في. يعني بوغ ان غاز بارفي عندي ديك ال كامله اللي كتساوي داك سي بي سي في ما عرفت شنو، راه كتساوي لنا بي، هي البي. التخربيق كامل كيساوي البي بالنسبه المهم الاخوان. اذا كيف ما قلت لكم هذه هي كي ولات صافي، بعد ما كانت هنايا ال راه ولات بحال هكا. دابا غادي نشوفوا الاخرى، دي دو كو اللي كتساوي لنا سي بي دي تي بلوس اش دي بي، ياك. الاش عاوتاني باش غادي نعوضوها بداك الشيء ديالها اللي كتساوي اللي هي سي في موان سي بي دي تي على دي بي. هادشي راه ديجا شرحناه مزيان، يعني ما بقاش عندكم فيه مشكل واقيلا. المهم غير الا ما فهمتيش يعني تبقى الاولى الفيديو عاود الفيديو باش كتفهم مزيان. يعني قلنا ان هادي كتساوي لنا سي بي دي تي ياك، بلوس بلاص الاش غادي نحطو ديك سي في موان سي بي دي دو تي sur D de P AV D de P. قلنا كتساوي لنا سي بي دي تي، قلنا سي بي موان سي في ايكال ار ان، يعني سي في موان سي بي كتساوي لنا موان ار ان، يعني هنا موان ار ان دي دو تي سور دي بي. حسبها انت نيت راسك، حسبها يلا حسبها، هي هاديك. شنو هي اللي هي هاديك؟ شو نحسبوها حنا براسنا، راه هي في على ار ان دي بي. اذا هذا راه هادشي راكم عارفين تحسب باش تحسب دي تي على دي بي، راه حاجه طبيعيه. يعني دابا مشيت لنا هادي مع هادي، يعني ولات كتساوي لنا سي بي دي تي موان في دي بي. هادي ديت كو، يعني هكا كتولي ديت كو بو ان غاز بارفي. يعني في هادي عاوتاني غادي نديرو واحد السطر بحال هكا، يعني غادي نقولوا ان بوغ ان غاز بارفي هذاك الاش كامله اللي كانت عندنا هنايا راه كتساوي لنا موان في صافي. غادي ندوزو ليكسبريسيون الثالث ديال لا كونتيتي تشالون، نشوفو شنو كيساوي بالنسبه لان غاز بارفي ديال كل اللي كيساوي لنا لاندا دي دو بي بلوس ني دي دو في. غادي نعوضو كل واحد عاوتاني بليكسبريسيون ديالو. ها لاندا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا سي في d de t sur d de p à volume constant d de p plus nu غادي نعوضوها ب cp dt sur dv à p constant dv. ياك متفقين الخوت؟ واش بعد هادشي كيبان مزيان ولا والو؟ دابا دي تي على دي بي، دي تي على دي بي راه هي سي في. قلنا دي تي على دي بي راه ديجا حسبناها قبيلات، راه هي دي تي على دي بي غادي تخرج لنا هي في على، نعاودو نحسبوها ها نتوما. تي كتساوي لنا ار ان كتساوي لنا بي في على ار ان، ار ان بغيت دي تي على دي بي يعني غادي تساوي لنا في على ار ان صافي. يعني هادي كتساوي لنا في على ار ان، في على ار ان. غادي نعوض الفي غادي نعوضها بالبي ياك. قلنا ان دي تي غادي نمشي غير بشويه كاع باش بلا ما نبقاو نتبسطو كاع. قلنا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الفي على ار ان دي بي بلوس هذا غادي تكون سي بي، هادي كيتعطينا بي على ار ان دي في صافي. غادي نستعملو بي في تيكال ترن، يعني سي في الفي شنو غادي تساوي لنا؟ قلنا البي في
في ايكال ار ان تي على بي، نعوضها هنايا ياك، نعوض الفي بهاد ليكسبريسيون هذا، هنا تعطينا تي على بي دي بي زائد سي بي، هادي تكون تي على في معاكسين دي في، يعني هذا هو ليكسبريسيون بور ان غاز بارفي. اذا بور ان غاز بارفي ديك لاندا كتساوي هي سي في تي على بي، و ميو كتساوي سي بي تي على في. هاهما اذا دابا غادي نشوفوا واحد القضيه بالزربه، غادي نشوفوا واحد ترانسفورماسيون كاملين. ها نتوما راه خوكم غير على قد الحال راكم تشوفوا الطبيله. المهم بالنسبه لواحد ترانسفورماسيون سميتو ترانسفورماسيون ادياباتيك. الترانسفورماسيون ادياباتيك باش كيتميز هو ان لا كونتيتي شالور نول يعني ايكال زيرو. بالنسبه لان ترانسفورماسيون ادياباتيك il ne change pas de chaleur, il ne change pas de chaleur avec le milieu extérieur، يعني ما كيشونجش لا شالور، يعني لا كونتيتي د شالور كتبقى ايكال زيرو. شوف بالنسبه لان ترانسفورماسيون adiabatique، بالنسبة لأن ترانسفورماسيون adiabatique دير كو ديما إيكال زيرو. هاكاك أرجعو التويشية التالية ديالنا. شنو قلنا؟ ديت كو كتساوي التالية، قلنا كتساوي لنا هاد ديت كو هادي اللي كتساوي زيرو راه كتساوي لنا سي في تي على بي دي بي بلس سي بي تي سور في دي في. شنو كيساوي هاد العجب كامل؟ كيساوي صفر. علاش؟ ترانسفورماسيون ادياباتيك عندك يمشي يكون عندك شي ترانسفورماسيون ايزوتيرم ولا شي حاجه ولا ايزوبار ولا شي حاجه وتجي تكتب ليها هذه ايكال زيرو، لا. بالنسبه لا دياباتيك هنايا غادي نديرو ديمونستراسيون ديال واحد القضيه هانتوما غادي تعرفوها صافي. كاين شي واحد اللي ما كيحفظوش ديك بي في بويسونس لاندا ايكالا كونستون بي بويسونس لاندا موان زان ولا ايكالا كونستون، ما يعني ما كيحفظهمش وما عارفش كاع منين جايين وغيشادهم وصافي. انا سير نقول لكم منين جايين. اول حاجه عندنا هادشي ايكالا زيرو، يعني تنحيدها، يعني دير الجهه اللي من الليل الزيرو مشات، يعني غادي تولي ليا دي دو بي على البي نعمل بهاد السي في صافي بلس سي بي على سي في دي في على الفي، هادشي كامل ايكالا زيرو صافي. يعني هاد سي بي على سي في ايكالا واحد لا كونستون اللي هي غاما. اذا عندنا دابا جوج د الحوايج اللي كنعرفوا على سي بي و سي في. عندنا غاما ايكال سي بي على سي في، عندنا سي بي موان سي في ايكال ا ار ان، وبالنسبه لهادي راه لا كاباسيتي تيرميك. اذا هادو عقلوا عليهم مزيان صافي مزيان. حنا دابا ماشي شغلنا في هادو، المهم هادو عارفهم. دابا اللي كيهمنا هو هادشي اللي غادي نديرو دابا. عندي دي بي سور بي بلس سي بي على في سي في دي في على في ايكال زيرو. ندير واحد لانتيغرال هكا وندير واحد لانتيغرال هكا صافي. لانتيغرال ديال صفر راه سي طادي ان كونستون، يعني لا الاصليه ديال صفر راه هو واحد لا كونستون مزيان. يعني الا بغيت نانتيغري هادي لانتيغرال ديال هادي شنو غادي تعطينا؟
يعني هذا راه كيساوي لنا لانتيغرال نمشيو غير بشويه ديال 1 سور بي دي بي بلس لانتيغرال هادي كونستانت نعوضها بغاما ديالها 1 سور في دي في ايكال هنايا قلنا لانتيغرال ديال زيرو راه هو واحد لا كونستانت صافي. الاصليه ديال واحد على بي هي اللوغ الين ديال بي زائد لاندا الاصليه ديال واحد على في هي الان ديال في زائد واحد لا كونستانت لان ما عندناش هنا لي بورن يعني زائد واحد لا كونستانت. هاد لا كونستانت نديها مشيت لا كونستانت الاخرى تعطينا واحد لا كونستانت مثلا 1. دابا غادي نستعمل ديك القاعده ديال الان المشهوره يعني تعطينا الان ديال بي في بويسونس غاما ايكالا واحد لا كونستانت يعني غادي ندخل هنا ليكسبونونسيال وندخل هنا ليكسبونونسيال يعني بي في على بويسونس لاندا ايتيغال ليكسبونونسيال ديال هاد لا كونستانت اللي هو واحد لا كونستانت وحده اخرى صافي. يعني بي في لا دياباتيك راه ايكالا كونستانت صافي. بي في على بويسونس غاما ايكال ا سي كونستانت. غادي يسالي الفيديو. اذا غادي نشوف واحد القضيه. حنا كنهضروا دابا في ان غاز بارفي. بالنسبه لان غاز بارفي راه حنا كان هادشي كامل كنديروه بالنسبه لغاز بارفي. دابا عندنا بالنسبه لغاز بارفي كيف ما قلنا بي في ايكال ا ار ان تي صافي. غادي نزرب حيت ما بقاليش ليسباس في الميموار. بي ايكال ا ار ان تي سور في نبلاصي باش نجبدوا العلاقه الثانيه يعني غادي تخرج لنا ار ان تي في بويسونس غاما على في ايكال كونستون. عندنا هاد الار و الان راهم دي كونستونت نديهم للجهه اللي من الهي يعني تعطينا واحد لا كونستون. هاد الفي غادي نطلعها الفوق يعني هاد الشيء امبليك ان تي في لا بويسونس غاما موان 1 ياك ايكال لا هاد لا كونستونت في هاد المقسوم على هاد الار ان. هاد الار ان تا هما دي كونستون يعني تعطينا واحد لا كونستونت واحده اخرى صافي. ندير قضيه بالزربه. هادي ليكواسيون اللي فيها بي في هادي فيها تي في. غادي نشوفو دابا بي تي. دابا كيفاش غادي ندير البي تي؟ غادي ناخد الفي وغادي نرومبلاسيها. اذا عندنا البي في ايكال ار ان تي امبليك ان الفي ايكال ار ان تي سور بي يعني الفي بويسونس غاما ايكال نرفع هادشي كامل اس غاما يعني اير اس غاما ان اس غاما تي اس غاما سور بي اس غاما صافي. نرجع للعلاقه ديالنا ونعوض يعني غادي تعطيني البي في اس غاما اللي هي كتساوي هادشي كامل اس غاما يعني اير اس غاما ان اس غاما تي اس غاما على بي اس غاما. المهم قلنا ان هادشي ايكال هاد لا كونستون يعني هاد الار او الان عاوتاني غادي نديهم للجهه اللي من الهي يعني غتبقى لي البي اس هنا واحد ناقص غاما في تي اس غاما ايكال ا واحد لا كونستونت واحده اخرى يعني هادو هما ثلاثه لي غولاسيون اللي خصنا نعرفو بالنسبه لا دياباتيك. بي في بويسونس غاما ايكال كونستون تي في بويسونس غاما موان 1 ايكال واحد لا كونستونت بحيث هادي راه الان هادي هكا البي بويسونس 1 موان غاما تي بويسونس غاما ايكال كونستونت. هادو شوف هادو راه خصك تكون عارفهم يعني ما يكونش عندك فيهم مشكل. انا عطيتك الديمونستراسيون كيفاش دير تجبدهم يعني باش الا ما كنتيش حافظهم حيتاش فين كاين المشكل كيتخالطوا. انا براسي راه كيتخالطوا ليا ما كنعرفش واش ندير تي بويسونس غاما ناقص كذا حيت كاينين بثلاثه ديك الغاما ناقص واحد غاما مات غاما تيتخربقوا باش ما يتخربقوليش يعني انا خصني نعرف منين غادي نجبدهم. اذا الخوت راه ليسباس راه عامر راه مازال ما ساليناش. ها هي هاد البينيزه حتى هي هنايا كاع ما بغاتش تحيد. المهم كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا فريمون من هاد الفيديوهات هادو من هاد الفيديو هذا. والخوت يعني الا استفدتوا وشفتوا ان هاد الشيء هذا يعني راه استفدتوا منه ما تنساوش انكم تبارطاجيوه للناس باش كلشي يستافد. و نتلاقاو في التكمله ان شاء الله يعني في يعني كيفاش غادي نديرو نكالكوليو يعني دي كالكول غنخدمو دي كالكول. هنا درنا لي ديمونستراسيون كدا من ديال الحوايج اللي متعلقين بهاد لا كونتيتي د شالور يعني في الفيديو الجاي ان شاء الله راه غادي نخدمو الحساب يعني المسائل الحسابيه وكذا من هنايا. اذا
كنتمناو التوفيق للجميع.